قلنا parmi les méthodes اللي كاينين ديال الكالكيل ديال هاد البي اف ار كاينه لا ميثود دي راسيو اللي هي كنشدو البوست كونسيرني على الشيفر دافير تاكس فوا 360 جور تيعطيني ديك البوست اكسبريمي اون جور شيفر دافير. سي باغ اكزومبل خديت لي ستوك ب 100 الشيفر دافير عندي هو 1000 وبغيت نلقى المونطون ديال الستوك ديال لي ستوك اكسبريمي اون جور شيفر دافير كنقسم 100 على 1000 فوا 360 جور كيعطيني المونطون ديال لي ستوك اكسبريمي اون جور شيفر دافير. هاد لا ميثود كتسمى لا ميثود ديريكت. عندنا لا ميثود دي زيكسبير كونطابل و بيان لا ميثود انديريكت اللي كتشد نفس لا غولاسيون مي كدير لها لا ديكومبوزيسيون اون دو بارتي. بارتي الاولى اللي هي البوست فوا 360 جور اللي في لي انويل دي بوست اللي كتسمى لو طو ديكولمون، البارتي الثانيه اللي كتسمى الكويفيسيون ستركتور اللي فيها شيفر دافير. دونك الا بغيت نلقى واحد الكونت اكس اكسبريمي اون جور شيفر دافير اور تاكس باغ هاد لا ميثود دي زيكسبير كونطابل كنخدم بلا غولاسيون ديال لو طو ديكولمون فوا الكويفيسيون ستركتور. غنشوفو ابري علاش كنديرو هاد لا ديكومبوزيسيون ديال هاد لي كونت ديال هاد لا غولاسيون لدو بارتي ديال لو طو ديكولمون و بارتي ديال الكويفيسيون ستركتور. Donc le taux d'écoulement par exemple pour les stocks c'est la durée moyenne passée au magasin par un article avant d'être utilisé ou vendu. يعني شحال كتبقى لي ديك السلعة في ستوك قبل ما كتباع، يعني هذاك لا durée de rotation bien le délai de rotation de stock. Et pour les créances clients c'est la durée d'attente avant le règlement، يعني شحال كتعطي l'entreprise les clients ديالها ديال الوقت قبل ما كيخلصوها. لا غولاسيون ديالو كيف ما شفنا قبيله هي بي فوا 360 جور على في لي انيول دي بوست. نشوفو اكزومبل مثلا عندنا شيفر دافير 1 مليون درهم لو مونطون دي بوست اي دو 180 000 درهم تي فيا 20%. دونك لو طو ديكولمون هي 180 000 فوا 360 جور تنقسموها على شيفر دافير تي تي سي، حيت فاش كنقول لي كليون من كنبيع لي كليون دونك كناخد شيفر دافير تي تي سي، كناخد شيفر دافير تي تي سي حيت لونجسترومون في لي كونط كليون ou bien لونجسترومون كونطابل لي كونط كليون كيدار تي تي سي ماشي اور تاكس. فاش كندير لونجسترومون راه كندير الديبي ديال الكونط كليون بالتي تي سي كندير الكريدي ديال لي فون اعاده تي فيا فاكتوري. دونك كيعطيني 54 يوم. 54 يوم شنو هي ديك لا ديري موين دو كريدي اكوردي او كليون. لو طو ديكولمون بارفو كيكون عاطيه ليه في لو دوني انا لي كليون مثلا كيشريو من عندي في الاول ديال الشهر ابري كاين اللي كيخلص من بعد 15 يوم كاين اللي كيخلص من بعد 30 يوم. كنجيو كنقول بلي جميع لي كليون ديالي تيخلصوا في الفان دو موا، يعني في الفان دو موا غنكون ريكوبيريت كاع لي كريونس ديالي. في هذه الحاله لو طو ديكولمون شنو هو 30 جور سور 2، يعني فاش كيعطيني في لي دوني بلي الريغلومون كيدار في الفان دو موا كناخذ 30 جور سور 2، يعني لو طو ديكولمون يعني لا موين ديال الشهر. لو طو ديكولمون في هذه الحاله هو 15 يوم. فاش كيقول لي 30 جور نيشان ما كندير لا موين لا حتى شي حاجه. فاش تيقول لي 30 جور فان دو موا يعني 15 جور يعني لا موين ديال الشهر بلس ديك 30 جور. فاش كيقول لي 30 جور فان دو موا لو 5 في هذه الحاله كتكون عندي 45 يوم زائد 50، يعني 15 جور لا موين ديال الشهر بلس 30 جور بلس ديك لو 5. الا قال لي لو 10 55 يوم اكسيتيرا. هاد لي مو عقلوا عليهم حيتاش هاد لي فراز عقلوا عليهم حيتاش في لي دوني بارفو ما كيعطيكش كاع تحسب هاد الطو ديكولمون، ما كتحتاجش تستعمل ديك لا غولاسيون اللي شفنا قبيله، يعني تشد البوست ضربو في 360 جور وتقسم عليه في لي انيول دي بوست كيعطيك ديجا غير شي فراز بحال هكا وانت خصك تخرج منها الطو ديكولمون. Le coefficient structural ou le coefficient de pondération, c'est un ratio qui mesure le poids des postes par rapport à un dirham de chiffre d'affaires hors taxe. Il est toujours exprimé par la formule suivante, les flux annuels des postes à chiffre d'affaires hors taxe. يعني كنشد لي بوست ديال لي كونط ديال لاكتيف الباسيف سيركيلون كنقسمهم على لي شيفر دافير اور تاكس كيعطيني واحد المونطون. ديك المونطون كيمثل ليا البورسونتاج ديال ديك البوست من الشيفر دافير. سي باغ اكزومبل عندي لي ستوك شديت لي ستوك قسمتهم على الشيفر دافير اور تاكس عطاتني 0.3 عطاوني 0.3. اش كتعني ديك 0.3؟ كتعني بلي لي ستوك كيمثلوا ليا 30% من الشيفر دافير اور تاكس. هادشي علاش في لي زيكزارسيس ما يمكنش تلقى شي بوست فايت واحد يعني ان درهم من غير البوست من غير لي كونط كليون، حيت كنخدموا بالشيفر دافير تي تي سي يعني بحال على شيفر دافير اور تاكس، يعني بحال كتشد الشيفر دافير كتقسموه على راسو بيان سور غيعطيك واحد بلس 20% يعني 0.2 ديال تي في. هادشي علاش في لي كونط كليون كنلقاو 1.2. اما في لي كونط الاخرين
ما يمكنش هاد الكوفيسيون ستركتور يكون كبر من واحد. الانتيغي ديال الديكومبوزيسيون ديال لا غولاسيون اللي شفنا قبيله لواحد البارتي ديال لو طو ديكولمون اي بارتي الكوفيسيون ستركتور، سيكو هاد لي طو ديكولمون سو سون دي فاريابل داكسيون، دي فاريابل سور ليكيل لي ريسبونسابل بوفون تاجير باش يموديفيو هاد البوزوان. يعني فاش كنجي نقول لك بلي راه الديلي دو روتاسيون ستوك هو او بيان لو طو ديكولمون ستوك هو 60 يوم، لونتربريز تقدر تلعب على الكوميرسياليزاسيون ديال لي برودوي ديالها باش ما يبقاوش يدوزو لها 60 يوم في ستوك عادي يتباعو، يوليو يدوزو باغ اكزومبل غير شهر، اي كوم سا غتنقص من البوزوان ديالها. اي الكوفيسيون ستركتور ميزور لو بوا دو شاك بوست بارابور او شيفر دافير. فاش كنقول لك بلي مثلا لي كونت كليون بيان لي كونت ستوك يمثلوا ليا 40% من الشيفر دافير، يعني راه كوميم راه عندهم واحد البار مهمه. نجي نقول لك واحد الكونت مثلا اكس كيمثل ليا 0.01% من الشيفر دافير، يعني نيجليجابل ماشي مهم. لونتربريز غتركز على لي كونت اللي عندهم واحد البوا على الشيفر دافير، بحال لي كليون بحال لي فورنيسور بحال لي ستوك اكسيتيرا. l'analyse des principaux postes عندنا لي ستوك. لو طو ديكولمون ستوك هو ستوك مويان، يعني فاش كيعطيني في التمرين لو ستوك انيسيال اي كيعطيني الستوك فينال خصني نحسب الستوك مويان ديالهم، يعني ستوك انيسيال بلي ستوك فينال على جوج، يعاد كنقسم على الكو داشا دي مارشانديز. الكو داشا شنو هو؟ هو لي زاشا دو مارشانديز كوريجي بار لا فارياسيون دو ستوك. حنا غنشوفو اكزومبل فوا 360 جور. الكوفيسيون ستركتور هو الكو داشا دي مارشانديز على الشيفر دافير اور تاكس، يعني باش نلقى le montant de stock exprimé en jour de chiffre d'affaires par la méthode des experts comptables كنضرب le taux d'écoulement fois le coefficient de structure. Parfois كيعطيك le coefficient de structure خصك تخرج غير le taux d'écoulement، et parfois تيعطيك déjà le taux d'écoulement تا خصك تحسب غير le coefficient de structure. نشوفو exemple. عندنا ستوك انيسيال 42000، ستوك فينال 44000، لي زاشا د ليكزيرسيس 260000، chiffre d'affaires 800000 dirhams hors taxe. دونك الكو داشا د مارشانديز شنو هو 260000، يعني لي زاشا د مارشانديز موان لا فارياسيون د ستوك اللي هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال كتعطينا 258000. ستوك موان هو 42000 زائد 43000 غتجيني هي 86000 على جوج. ستوك مويان هو 43000 في هاد الحاله. دونك لو طو ديكولمون لا غولاسيون ديالو هي ستوك مويان على لو كو داشا د مارشانديز فوا 360 جور، تجيني هي 60 يوم. 60 يوم شنو كتعني 60 يوم؟ يعني السلعه او بيان لا مارشانديز كتبقى لي في لونتربريز 60 يوم قبل ما تباع. دونك الكوفيسيون ستركتور هو الكو داشا د مارشانديز على الشيفر دافير او تاكس. عندنا ديجا الكو داشا هو 258000 سور لو شيفر دافير او تاكس هي 60000 درهم، كيعطينا 0.3225، يعني 32.25%. يعني لي ستوك représente 32.25% de chiffre d'affaires hors taxe. إلا بغيت تلقى ستوك د مارشانديز اكسبريمي اون جور دو شيفر دافير باغ هاد لا ميثود دي اكسبير كونطابل اللي هي طو دو كولمون فوا الكوفيسيون ستركتور، غتجيني هي 19.35 يوم، بريسك 20 جور. سيبوزون دابا لونتربريز هاد لوطو ديكولمون اللي كان 60 جور رداتو غير 40 جور، يعني نقصات ب 20 جور. لو في ديال ان لونتربريز تنقص ب 40 جور هاد لوطو ديكولمون، يعني عوض ما كانوا لي مارشانديز كيدوزو لي 60 يوم في ستوك ولاو كيدوزو غير 40 يوم. هاد لا ديفيرونس ديال 20 جور خلاتني نربح اون ماتير دو بوزوان دو فون دو رولمون بريسك 7 جور من شيفر دافير، يعني ليكيفالونس اون فالور ديال 14334. يعني كنشد ديك لا ديفيرونس اون جور اللي هي 6.45 يوم كنضربها في 800000 على 360 كتعطيني 14334. يعني البوزوان ديالي نقص ب 14334. البوزوان اللي كان عندي في الاول فالور هو 19.35 يوم في شيفر دافير اللي هو 800000 على 360 غيجيني 43000. ديك 43000 فاش درت هاد لا ديفيرونس ديال لوطو ديكولمون كان عندي 60 ولا عندي 40 خلاني نقص لو بي اف ار ديالي ب 14334. يعني ديك البي اف ار الاول اللي هي 43 كنقسم منو 14334 كتولي عندي غير 28666. يعني البي اف ار ديالي هبط غير باغ واحد لاجوستومون اللي درت في لوطو ديكولمون. يعني فعاد ما كانت السلعه كتبقى لي 60 يوم، لعبت على الكوميرسياليزاسيون ديال لي برودوي، وليت كندغيا كندير لي كولمون ستوك مابقاش كيدوزو لي بزاف، مابقاتش كدوز لي بزاف السلعه في ستوك. دونك هاد لاجوستومون خلاني نربح اون ماتير دو بوزوان، يعني خلاني نقص من البوزوان ديالي.
نشوفوا les stocks de matières premières, la relation ديال le taux d'écoulement هي stock moyen de matières premières على le coût de matières premières utilisées fois 360 jours. Le coefficient de structure ou le coût d'achat de matières premières utilisées alors le chiffre d'affaires hors taxe. Pour les produits finis, نفس la relation qui changerait ديك le coût. Les produits finis كنهضروا على le coût de production ديال les produits finis. Les matières premières كنهضروا على les coûts de matières premières utilisées. Les stocks de marchandises كنهضروا على le coût d'achat, etc. Le coefficient de structure ديال les stocks de produits finis هو le coût de production des produits finis et le chiffre d'affaires hors taxe. Pour les comptes clients, le taux d'écoulement هو le post client على le chiffre d'affaires TTC في 360 jours. Le coefficient de structure هو le chiffre d'affaires TTC على le chiffre d'affaires hors taxe. علاش؟ حيتاش في les clients فاش كنهضر على les clients يعني راه كنبيع سلعه لي كليون يعني راه عندهم علاقه ديريكتومون بالكونت ديال لي فونت يعني بالشيفر دافير. هادشي علاش قلنا الكويفيسيون ستركتور ديال لي كونت كليون هو بوحدو اللي كيجيني 1.2 يعني 1 بحال اللي درت الشيفر دافير على الشيفر دافير بلس ديك المونطون ديال تي في يعني 1 درهم بلس 0.2 ديال تي في ولا 20% ديال تي في. بور لي فورنيسور ما غنقسمش على الشيفر دافير حيتاش فاش كنهضر على لي فورنيسور كنهضر على لي زاشا. دونك taux d'écoulement ديال الفورنيسور هو les comptes fournisseurs à les achats TTC fois 360 jours. Le coefficient de structure هما les achats TTC et là les chiffres d'affaires hors taxe.